السلام عليكم، معكم الصابر، وفي هذا ال concept جديد اللي غنكون غير طالقه concept سميتو الهضاضر. واليوم صراحة كان هذه شي 3 ايام ولا 4 ايام وانا كنقول غادي ندير هذا الفيديو، غادي ندير هذا الفيديو. المهم ما عليناش، قبل رمضان بديت كنشوف بان واحد ال direct طرات لي داكشي ديال الكفاف ديال رمضان، بنادم كيولي كيبغي يعطي، جمعوا التبرعات نعطيو الناس، مشيت كاع les supermarchés وداكشي تا هما كاينين القفاف. واحد الحاجة مزيانه ولكن خلاتني كنفكر علاش الناس تيعطيو. اول حاجة بعدا فبنادم اللي تيعطي تيحس بواحد الاحساس زوين، وبقيت كنقول شنو السبب ديال هذا الاحساس هذا الزوين وانت كتعطيه، وانت فهمتي حيدتي واحد الحاجة من عندك وعطيتيها لواحد اخر اللي كتكون كتعرفو ما كتعرفوش. المهم لقيت بان كاين بعدا جوج الانواع اللي بانوا لي انا، هو واحد النوع الاول اللي كيعطي وديك ال satisfaction ديال العطاء كياخذها من اللي كيبان انه عطا، donc انه كيتصور. ملي كنقول كيتصور ف soit كيدير فيديو ولا غير الناس كيعرفوا انه عطا، المهم هو ولا تيقول للناس ولا، المهم هو تما فين كاين ال satisfaction ديالو ديال العطاء، هو انه بنادم الاخر عرفوا انه عطا، عرفوا انه دار الخير. وهاد العطاء صراحة ولا هاد ال satisfaction فهادي ماشي من العطاء بحد ذاته. هنا ما نقدر نقول لك بان ماشي كتحس براسك مزيان حيت عطيتي، لا كتحس براسك مزيان حيت الناس عرفوك تدير شي حاجة زوينة، حيت مازال كتقلب على ال validation ديال الناس الاخرين. وهذا مش غنقول لك بان راه العطاء ديالك بعدا اولا لا من الجانب الديني لا من الجانب الدنيوي، زعما sociologique اجتماعي كيفاش يجيبوك الناس ولا هذا، فراه غير مقبول نقدر نقول. اما النوع الثاني ديال العطاء واللي حتى هو براسو مقسم لجوج، donc نقدروا نقولوا ان كاين ثلاثة ديال الانواع ديال العطاء. المهم العطاء الثاني اللي هو ملي كتعطي وكتقول بان كتامن فهمتي لا من الجانب الديني ديال انك زعما الاسلام زعما انك غتعطي وربي غادي يجازيك هنا وفي الاخرة. نقدروا كاع نقسموا بنادم كاع اللي كيتسنى هنا الجزاء ديالو في الدنيا، الناس فهمتي كيعطيو كيبغي ياخذ شوية، وكاين اللي تيقول حتى الاخرة وناخذ. donc فهمتي المهم المقابل كاين ولا كتامن باي حاجة ديال الكارما ولا المهم شنو ما كتامن ديال انك لا عطيتي غادي تاخذ ديال القانون سميتو equivalence ديال فهمتي ديال بحال قلتي الا عطيتي مثلا عطيتي 10 فراه غتاخذ 10، هذا القانون اللي كتمشي به الحياة. المهم هذا النوع ديال العطاء اللي قلت لكم ديال انك كتسنى المقابل، ولكن فهمتي مش حاجة مقابل من شي حاجة abstract، مقابل ما عرفوش واش غيجي، واش زعما ما عرفوش امتى غيجيك، على شكل ايش غيجي، ولكن المهم كتعطي حيت غادي يكون مقابل. وكاين واحد النوع ديال العطاء اللي تيجيني suprême، اللي كيجيني العالي كاع فهمتي ديال هو النوع ديال ملي كتعطيو ما كتسناش كاع المقابل، فهمتي كتعطيو اولا حتى هذاك الشخص اللي عطيتيه ما عرفكش بانك انت اللي عطيتيه، حتى واحد ما عرفك بانك عطيتي، وما كتسناش المقابل فهمتي. كتقول لا من الجانب الديني كتقول بان المهم ربي يشوف يقبل ولا ما يقبلش، زعما اصلا ما كتسناش فهمتي، ولكن كتعطي حيت كتعطي. حتى من الناحية الدنيوية كتعرف بان فهمتي عطيتي وما غتاخذش، زعما عطيتي صافي راك عطيتي. داك السيد قلت لك كيما قلت لك ما عارفكش كاع انك عطيتيه، ولا واخا يكون عارفك ما عندوش زعما القدرة ديال انه، ولكن كتعطي. هذا هو اللي كيجيني زعما واعر، وما كيجيني القمه ديال هذا، وما فهمتش السبب زعما هذيك satisfaction، هذاك ال inner peace، داك ال joy اللي هذيك الراحة اللي كتحس بها لداخل من الناس صراحة. ديما فهمتي فهاد تيبقى لي في دماغي وما كنعرفش شحال زعما كنسمع، شحال هادي كنسمع شي محسنين كاع ما كيديروش فهمتي كيتبرعوا بشي مبالغ ماليه كبيرة وما كتعرفهمش شكون، وتا اصلا مثلا الناس اللي توصلوا بهذاك ما كيعرفوش شكون، حتى واحد ما كيعرف شكون. هذاك الاحساس زعما الزوين السبب ديالو وهو اني صراحة. المهم هذه صراحة غير فقره من الطلقات ديالي وخلاص. قولوا لي في التعاليق من الناس زعما كتظنوا بان هذيك satisfaction ديال العطاء النوع الثالث اللي ما كتسناش كاع المقابل، ولا فهمتي كتقول غتكون فهمتي غتكون ما عارف كاع شنو فهمتي غتكون غتحبس ديك الساعة وكتعطي. ما عرفتش كيفاش نوصلها لكم، ولكن الا فهمتوها بعدا قولوا لي بانكم فهمتوا الفكرة، وقولوا لي من الناس كتظنوا انه جات، وقولوا لي كي جاكم هذا ال concept واش نكمل فيه واش ما نكملش. هو صراحة غادي نكمل حيت انا كنبغي نهضر ودرت هاد ال page باش نهضر. صابر ليفز واحد ال concept اللي كندير بزاف ديال الحوايج في الحياة، وشي مرات كنبغي ن partager شي حاجة، شي مرات كنبغي ما نعرف بحال دابا هاد اللحظات الفلسفية ولا الطلاقات اللي كيجيوني في دماغي كيبقاو لي في دماغي لداخل، وكنبقى كنهضر غير مع راسي. وقلت علاش ما نهضرش هنا ونيت فهمتي نعرف. زعما بزاف الناس شنو كيفكروا، شنو زعما شنو كيبان لهم في هادشي اللي كيبان لي انا. المهم هو هذا، تهلاو.